دهن عود فلبيني غابات ليتي. في هذه المرة لما يوصلك الطلب افتح الغطا بس وشم الريحة وشوف ايش كثر هو جبار، ما شاء الله، فوحان قوي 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 جدا. فوق كل هذا الريحة المميزة الموجودة في هذه المرة، يهمني واقول لك اياها بكل صراحة انك تروح وين ما حبيت وتدور. طبعا انا عارف ان اساسا ما راح تلاقي، بس يهمني زيادة انك تروح تتأكد بنفسك. روح فر ولف بين هالدول كلها قدامك، تاخذ لك 5 تولات من هالطيب، بدال ما تدفع لك 90 ريال سعودي للشحن اطلع لك الشحن مجاني. حاب تاخذ اكثر من 5 تولات كيفك، هم اطلع لك الشحن مجاني. جماعة الخير، هذا العرض مدته من الحين لغاية نهاية شهر 7، لأن طوال شهر 8 راح يكون البيع من تايلاند والإرسال من تايلاند لكميات الجملة فقط. أنا أقول لك إياها، لحق على هالعرض الجبار.